أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. يا معيد يا مبيد يا حي يا قيوم، يا منيع يا سميع يا حي يا قيوم، يا بعيد يا قريب يا حي يا قيوم، يا حنان يا منان يا حي يا قيوم، يا مقيل يا منيل يا حي يا قيوم، يا قاضي يا عادل يا حي يا قيوم، يا جليل يا جميل يا حي يا قيوم. رب ابن لي عندك بيتا في الجنة، رب ابن لي عندك بيتا في الجنة. أستغفر الله العظيم الذي لا إله إلا هو الحي القيوم، غفار الذنوب ذو الجلال والإكرام، وأتوب إليه من جميع المعاصي والذنوب والآثام، ومن كل ذنب أذنبته عمدا وخطأ ظاهرا وباطنا، قولا وفعلا، في جميع حركاتي وسكناتي وخطراتي وأنفاسي كلها دائما أبدا سرمدا. سبحان الله أبد الأبد، سبحان الله الواحد الأحد، سبحان الله الفرد الصمد، سبحان الله الذي رفع السماوات بغير عمد المتفرد، بلا صاحبة ولا ولد، فلله الحمد رب السماوات ورب الأرض رب العالمين، وله الكبرياء في السماوات والأرض وهو العزيز الحكيم. يا معيد يا مبيد يا حي يا قيوم، يا منيع يا سميع يا حي يا قيوم، يا بعيد يا قريب يا حي يا قيوم، يا حنان يا منان يا حي يا قيوم، يا مقيل يا منيل يا حي يا قيوم، يا قاضي يا عادل يا حي يا قيوم، يا جليل يا جميل يا حي يا قيوم. رب ابن لي عندك بيتا في الجنة، رب ابن لي عندك بيتا في الجنة. أستغفر الله العظيم الذي لا إله إلا هو الحي القيوم، غفار الذنوب ذو الجلال والإكرام، وأتوب إليه من جميع المعاصي والذنوب والآثام،
ومن كل ذنب أذنبته عمدا وخطأ ظاهرا وباطنا قولا وفعلا في جميع حركاتي وسكناتي وخطراتي وأنفاسي كلها دائما أبدا سرمدا سبحان الله أبد الأبد سبحان الله الواحد الأحد سبحان الله الفرد الصمد سبحان الله الذي رفع السماوات بغير عمد المتفرد بلا صاحبة ولا ولد فلله الحمد رب السماوات ورب الأرض رب العالمين وله الكبرياء في السماوات والأرض وهو العزيز الحكيم يا معيد يا مبيد يا حي يا قيوم يا منيع يا سميع يا حي يا قيوم يا بعيد يا قريب يا حي يا قيوم يا حنان يا منان يا حي يا قيوم يا مقيل يا منيل يا حي يا قيوم يا قاضي يا عادل يا حي يا قيوم يا جليل يا جميل يا حي يا قيوم رب ابن لي عندك بيتا في الجنة رب ابن لي عندك بيتا في الجنة أستغفر الله العظيم الذي لا إله إلا هو الحي القيوم غفار الذنوب ذو الجلال والإكرام وأتوب إليه من جميع المعاصي والذنوب والآثام ومن كل ذنب أذنبته عمدا وخطأ ظاهرا وباطنا قولا وفعلا في جميع حركاتي وسكناتي وخطراتي وأنفاسي كلها دائما أبدا سرمدا سبحان الله أبد الأبد سبحان الله الواحد الأحد سبحان الله الفرد الصمد سبحان الله الذي رفع السماوات بغير عمد المتفرد بلا صاحبة ولا ولد فلله الحمد رب السماوات ورب الأرض رب العالمين وله الكبرياء في السماوات والأرض وهو العزيز الحكيم